شوف، نداء الحدائق، اللي هرب لهم هذا القرد هذا يجي يقلبوا عليه هو هذا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير. معكم الزهر، فيديو جديد. قبل ما نبداو الاخوان، بس دير معك واحد like، هبط تحت لنا شي commentaire زوين، واللي مازال ما وصلش يهبط لتحت ويكليكي على ديك abonner، يردها بيضاء وينضم للعائلة ديالنا. الانستغرام ديالنا غادي نخلي لكم هنايا، دخلوا عندي تما وصيفطوا لي les reels اللي بغيتوني ندوزهم معايا في الفيديوهات الجايين. بلا ما نطول عليكم، نبداو الحلقة ديالنا. بيب جوارديولا فالديز على اليسار، بويول وبيكي، موتور خط الوسط. تا هو يضرب شي شيخه تهضر فيا دراري. انت شوف الكتاب قداش، تبارك الله. أقسم بالله عندكم اللعب الله عليكم، ساعدونا يا كويت، أنا شريك أحد. الله عليكم، صلي على النبي ليس. هاد الافارقة طاج الاخر اخي، وكنلعب راه ولاو دايرين بحال الزريعه، راه فين ما مشيتي كتلقاهم. راه ما يمكنش اصاحبي، شي نهار يقولنا خرجوا لنا من بلادنا. اخي ديري راه الحاج خرج ليها طايطاي، فهمتيني؟ عرف بلي راه القضية فيها الفلوس تما واللعيبات. شوف حتى حاجة ما بقات كيما هي. اخي ديري ما عرفتش شكون اللي خربق ال paramètres، ما فهمتش. خطفني خطفني خطفني. بركم هاد البطلة ديالها دري. تخرج من الاسد ديالها اللي فيها الاخر. اخي ديالي الشميشه اشرقت. البنات شوفي اختي، حنا كنسكنوا حدا مدرسه، ياك؟ هذه مدرسه privée. كل نهار في هاد الوقيته باش كيخرجوا في العشية مع 5:30 كيصوني علينا شي حد، كنبقاو نقولوا شكون شكون، كيصوني ويهربوا ديما ديما. اليوم اختي طليت، بانوا لي جوج العزبات غاديين كيتجاراو، قسما بالله الا حشمت في بلاصتهم. هما بنات صغار ديال المدرسة، ولكن اختي راه الفورمات ديال الهجاله. تا ويلي يا بنيتي، وباقا تصوني وتهربي قدك راه والد. اختي انا فاش كنت قدك كانت الفورمة حوته، وانتي الصدر مدلدل والجناب خارجين ودايره زيفك يا حسرة. غادا كون ما كنتيش لابسه الطابليه قسما بالله نحلف عليك والده 4، نحلف لك عندك 40 عام. راه واحد راه والله ما كذبات. عرفتي دابا هادو اللي طالعين ما عرفتش كياكلوا، واش كياكلوا السيكالي، فهمت؟ كتلقاها مازال صغيرة في العمر ولكن راه في الصلاة تبارك الله، اللهم بارك. كتصور ومنكريه حاسه، حسيت بها بحال اللي ما مرتاحاش. اخي صافي عاد تصوري مع راسك حدا الحضي والكلا اللي كنجي شي عند. بغا يدير واقع على شي خطيط هنايا، قال لك لا. واش دير دوبون؟ غتحيد هادي؟ حيد. غتجي طالع. مسكين صاحبي كنلقاه يهضر بسخوت الوالدين صحة. شوف علي شوف علي، انا داير راسي زهيد من بعد ما سلخني الوالد حيت جبت تحت المعدل، وهي تدخل الوالدة وقالت له صافي راه اخر مرة يعاود يكمل يا على قصيدة. انا دبرت على هذيك الليلة ديما كطبل اختي بالخمزيه. ترى خرجوا ليها طايطه يا خالي. انا بغيت نعرف شكون اللي خرب في ال paramètres ديال هادشي، ترى ما بقى ما يعجبني خالي. واحد صاحبتي فاش كنمشيو لشي بلاصة classe الا ما كانش عندك شي صاحب كيشواك بحال هكا، بحال هاد البلايص ما عندك ما دير بها، حيدو عليك الله. رشاطه يا خي ديالي. وفي التالي يقول لك ما كتقلق دغيا، وشوف الضحك الباس اللي كيدير. كيجي كيقول لك ما كتقلق دغيا، لا لا والو، عاه هرسني وهانيه. Acabei de arrancar uma laranja aqui, ó. Diretamente do pé. Docinha, né, Silvio? É. Prova aí. في حالة ما عمرك شتي شي عزي موركو شو صاحبي وقررت حتى شي واحد وزيد عليها برازيلي ولا فوق عاد. That tickles. حتى انت في التليفون ليها راسها ما عارفش هذاك الشيء كتقول ما نوض فيك الحبوب في فمك ولا شي حاجه نوض فيك البق في هكاك. ايه فوقك فوقك، ايوه. اخبار. تبقى كتبغى غير ما تخليوش شي واحد يقلب على الطرف ديال الخبز ديالو. واخا واحد الحرم واحد المرش عندنا لا جا كيجي ينطع للدار كيبدا ديما كيزل علينا الميكا ديال الزبل حاشاكم. شي نهار غندير ليه شي مندف هذا. دابا المشكله دابا فين كاينه؟ راه الفيديو كان وانا كنقلب على ودني ما بانوش ليا. مشيت نصلي التراويح وخرجت وما لقيت صندالتي انا. ما رجعاتش، راه من هنا لقدام واحد الشهر ولا 15 يوم ولا ما عرفت، من هنا للعشيه ولا ما عرفت شنو. سمعت شي قنبوله غدوز ماشي بالاخبار. ما بغينا لا قنبوله لا والو. وتصنت فيا ماشي بالاخبار غدوز. غدوز مع فين في ميريكان. ودابا صاحبي كتمشي انت كتمشي تصلي ياك، كتمشي تخشع مع راسك كتخرج وما تلقى صندالتك راه فيك كجر والله ما تصرت لك. ودابا هادو اللي كيشفروا الصداد في الجوامع واش من والديكم ما عندكم زعما ما عندكم ضمير ما عندكم حتى حاجه. لا حول ولا قوه الا انا في 04 اخطر بلاصه كاينه في كازا هي ودرب السلطان فهمت. المهم لا انا ما كنتش انا درب السلطان. انا بغيت نتوضا. هذا جا بالله. كلشي على 04 راه شربونا اخي تهضر معاه جاب لك شي 14 من حيث لا تدري. ترى كيتحولوا هادو اخاي ديال راه ما يمكنش اخويا هاد الماكياج كي داير معاهم مزيان. يلا الاخوان حتى لهنا نكون سنة الحلقه ديالنا. عجبتكم دير معاك واحد like، هبط تحت شي commentaire زوين، ولا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تدخل عندي الانستغرام ديالي غتلقى ال lien ديالو في اول commentaire ولا في ال description. دخلوا عندي ديتما وصيفطوا لي les reels. يلا.